أتواصوا
الله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون الله سبحان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله. فإن للذين ظلموا مثل ذنب أصحابهم فلا يستعجلون. الله. وويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الكريم